سلام البنات ومرحبا بكم في قناتكم عالم إسراء رجاء. اليوم جبت لكم وصفة الشربات، وصفة جديدة وتجي بزاف بنينة وتجي كمية تاعها وفيرة ومقادير ماشي بزاف، مقادير قليلة وفي نفس الوقت بسيطة. لهاد الوصفة نحتاجو عندنا كمرحلة أولية عندنا نصف لتر تاع الماء، عندنا كاس ما يكونش معمر بزاف تاع السكر، عندنا عصير زوج حبات تاع الليم او القارص. تقدروا تعوضوهم من غرفه كبيره تاع ليكستري تاع الليم، اي ليكستري تاع الليم اللي ما عندهش الليم. عندنا مغرفه كبيره تاع لافاني، وعندنا مغرفه كبيره تاع اللحظه. تقدروا تعوضوها بربع مغارف تاع الحليب، ومن الاحسن انا نفضل ديوهم بالحليب غبره، باسكو الوصفه بالحليب غبره تجي بزاف شابه، وهاد الوصفه تجي احسن تاع المحلات. ولكن هاد الطريقه نديروهم بطريقه جديده. غادي نجيبو هنا كسرونه كما راكم تشوفوا، غادي نخويو فيها الكاس تاع السكر هذا اللي ما يكونش معمر بزاف، ونضيفو نصف لتر تاع الماء. هاد الشربات يجي فيهم لتر ونص، انا غادي ندير مرحله اوليه نصف لتر ومن بعد نضيفو اللتر الثاني. هنا نديرو هاد الماء والسكر يغليو فوق النار، غير يبدا يغلي نحسبوا له 5 دقائق ونطفيوه. كي نطفيوه نضيفو له المغرفه تاع اللحظه او الحليب غبره. قلت لكم غير يبدا يغلي نحسبوا له 5 دقائق ونطفيو عليه. كي نطفيوه يكون عاد سخون نضيفو له المغرفه تاع اللحظه ونخليوه حتى يبرد ونكملوا الوصفه تاعنا. كيما راكم تشوفوا انا الخليط تاعي ها هو دا امامكم برد. انا كان بعد ما غلا حسبت له 5 دقائق وطفيت عليه، ومن بعد هو سخون زدت له المغرفه كبيره تاع اللحظه ودرته يبرد. هو في الحقيقه راه عاد ما بردش مليح، بصح معليش انايا باش نكمل معكم الوصفه. راكم تشوفوا الخليط تاعي ها هو. انا نجيبو هنا، نجيبو قرعه هكذا تشوفوا، نفرغ فيها هذا الخليط اللي كنا درناه تاع هكذا، نفرغ فيها هذاك الخليط. نطلع شويه باش تبان لكم لا فيديو مليح. حنا فرغنا هذا الخليط، من بعد نضيفو مغرفه كبيره تاع لافاني، ونضيفو هنايا عصير زوج حبات ليم. كما قلت لكم تقدروا تعوضوهم، مغرفه تاع ليكستري تاع الليم سي بون. وهنا نضيفو نصف لتر تاع الماء. شوفوا كنا درنا النصف الاول، من بعد ضفنا النصف الثاني، نعاود نزيدو النصف الثالث، ما غاديش نكملوه كامل هكذا. انا في هذه المرحله غادي نبلع القرعه تاعي راكم تشوفوا، ونخلطها مليح هكذا، نخلطها حوالي دقيقه حتى يتجانس كامل الخليط. تبغيو ديروا الملون الغذائي باش يجيكم الشربات تاعكم صفر، ضيفوا الملون ماشي مشكل، كيما تبغيو تخليوهم هكذا. انا نزيد نضيف كميه تاع الماء هكذا. من الاحسن العصير تاع الليم ديروه بيه بالحبيبات تاعه هكذا سي بون. نزيد نحرك قرعه. الشربات تاعنا راهم واجدين. تبغيو ديروا لهم الملون الغذائي ضيفوا الملون الغذائي كيما الاصفر باش يجيكم كيما لون الشربات. كيما تقدروا تخليوهم هكذا يجي اللون تاعهم ابيض، يجي عادي سي بون هكذا. انا غادي نضيف شويه تاع الملون الغذائي باش يجي اصفر. تقدروا تستغناو عليه، تقدروا تخليوهم غير هكذا اللون الابيض. ندير شويه ملون غذائي ونخلط الشربات تاعي. راكم تشوفوا ها هو اللون تاعهم ولا كيما اللون تاع الشربات. انا ندخل القرعه تاعي تبرد ومن بعد نتلاقاو باش نشوفوه بالشكل النهائي. كيما راكم تشوفوا الشربات تاعنا تاع نهار اليوم هاي واجده، جات بزاف بنينه وجات كميه لاباس بها.
انا كنت هنا في كاس درت اون بول دو غلاس وزدت معاها العصير تاع الشاربات، وتحصلت على باناشي. كما تقدروا هاد العصير ضيفوا له اي منكه، ديروا ليكستري تاع الفراس تاع البنان تاع المونك تاع الكيوي وتحصلوا على شربات بزاف بنينه. جيسبر لا فيديو تاعنا اليوم تكون عجبتكم، تشاركوها مع لي زامي وفي لي ريزو سوسيو. ما تنساوش تضغطوا على زر الاعجاب، تشتركوا وتفعلوا الجرس باش يصلكم جديد القناه. والى اللقاء مع وصفات اخرى ان شاء الله، والصلاه والسلام على نبينا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين.